السلام عليكم. اليوم ان شاء الله نديروا واحد الفيديو جديده بيان سور في اطار ديال يعني في الماركتينغ. في الماركتينغ كما شفتوا ان في لي فيديو اللي كنحط بديت لي 4 بي في لي 4 بي لحد الساعه اللي شفنا البوليتيك برودوي وشفت البوليتيك شويه بالبري بسيكولوجيك. هضرت على البوليتيك بري. دونك شنو باقي لينا؟ باقي لنا لا بوليتيك دو ديستريبيسيون، باقي لنا لا بوليتيك دو كومونيكاسيون، وعاد بيان سور حتى البوليتيك دو بري راه حنا شفنا فيها غير واحد الحاجه اللي صغيره من البوليتيك دو بري. اليوم ان شاء الله غنشوفوا لا بوليتيك دو كومونيكاسيون. هنا سي فو بلي هذه ديال انني نمشي من حاجه لحاجه. دائما نورمالمون لو كان جات عليا انا غندير لي بوليتيك بربعه. نبدا كيما بديت بالبرودوي، نتبعها البوليتيك بري، كومونيكاسيون، ديستريبيسيون. غير اش كيوقع لي بعض المرات كنكون يلا درت واحد لا بوليتيك كيجيوني بزاف لي دوموند كيبغيو واحد لا بوليتيك معينه، داكوغ، ولا كيبغيو واحد درس ديال لا كونطابيليتي ولا. دونك جو سري اوبليجي انني ندير لهم خاطرهم ونوجد هذيك سميتو. دونك اليوم ان شاء الله غنشوفوا لا بوليتيك دو كومونيكاسيون. بيان سور في لي بروشين فيديو مازال لنا البوليتيك بري ومازال لنا لا بوليتيك de distribution. Bien. Donc, في البوليتيك دو كومونيكاسيون شنو التعريف ديال اون بوليتيك دو كومونيكاسيون؟ دونك ملي كنسمعوا كلمه كومونيكاسيون دائما كاين واحد لو ميساج كيعطيه واحد الشخص لواحد الشخص. حنا في البوليتيك دو كومونيكاسيون بما انني في الماركتينغ تنهضرش من كومونيكاسيون، سي لا كومونيكاسيون كوميرسيال، يعني واحد لا كومونيكاسيون اللي كتكون ما بين لونتربريز مع لي كونسوماتور ولا لي كليون ديالها. دونك c'est une quatrième composante du marketing mix. Généralement كنلقاو في لا ديفينيسيون ما كاينش واحد يعني ديفينيسيون واحده، كاينين بزاف ديال لي ديفينيسيون، ولهذا ان جينيرال لي ديفينيسيون كلهم كيعطيونا ان لا كومونيكاسيون شنو هي ان انسامبل داكسيون، هي واحد المجموعه ديال الاجراءات، واحد المجموعه ديال الافعال اللي كديرهم لونتربريز. علاش؟ pour influencer باش تاثر على لي زاتيتود اي لي كومبورتمون. يعني لونتربريز كدير شي حوايج اللي غنشوفوا شنو هما هاد الحوايج باش تاثر على السلوك ديال المستهلك، كتاثر على الكونسوماتور بصفه عامه او بيان لو بوبليك سيبل. ملي كنقول لو بوبليك شكون هما؟ سون لي كليون، لي ديستريبيتور، لي فورنيسور الى اخره. دونك شنو هو لو رول ديال لا كومونيكاسيون؟ في لا كومونيكاسيون ان جينيرال عندها ثلاثه يعني الادوار. هنا تنهضر بصفه عامه في لا كومونيكاسيون، هي فير كونيتر ان برودوي. هنا نورمالمون في لا كومونيكاسيون كنقولوا فير كونيتر، انا نبغي نعرف براسي. فير ايمي، فير اجير. هنا ملي كنهضروا على لا كومونيكاسيون كوميرسيال سي فير كونيتر كوا، يعني كنعرفوا بلو برودوي، كنعرفوا بلا مارك، كنعرفوا بمن عاوتاني بلونتربريز. فيغ ايمي يعني انني ملي كندير واحد اون بوليتيك دو كومونيكاسيون بيان سور هنا ملي كنقولوا الاشهار اللي هو لا بوبليسيتي ما هو الا حاجه من بزاف الحوايج ديال لا بوليتيك دو كومونيكاسيون. دونك حنا ملي كنقولوا كومونيكاسيون اول حاجه كتجينا ليسبري هي الاشهار. الاشهار ما هو الا ان اليمون بارمي دوطخ اليمون. دونك حنا مثلا ناخذ مثال بسيط هو ديال الاشهار. الاشهار اللي تيديروا لنا الاشهار ديال تيل ولا الاشهار ديال اتشي ولا ديال. دونك علاش كيديروا لنا هذا الاشهار؟ باش يعرفوا بلو برودوي. دوزيامون فيغ ايمي كيديروا لنا الحوايج هنا بواحد لاسبي يعني هنا لاسبي كوناتيف، يعني تيقول لك راه كاين لو برودوي وهذا علاش كيقلق البرودوي وهو. هنا فيغ ايمي كيولي واحد لاسبي كيدير اسبي افيكتيف، يعني هنا كتولي العاطفه، كيديروا لك شي حوايج باش انك تو ايم لو برودوي. اي فيغ كونيتر فيغ ايمي بوركوا فيغ سي بور اجير. فيغ اجير شنو هي؟ تنحبب لك البرودوي باش تمشي تشري لو برودوي. كنحبب لك مثلا واحد لو سيت انترنت باش تدخل داك لو سيت انترنت. كنحبب لك مثلا واحد لوطيل باش تجي في واحد لوطيل. كنحبب لك مثلا واحد كومباني ايريان مثلا هويلا ماروك باش تسافر في هويلا ماروك. دونك فيغ كونيتر فيغ ايمي اي فيغ اجير. شنو هما لي مويان دو كومونيكاسيون كوميرسيال؟ L'entreprise dispose de moyens variés. يعني عندها بزاف د الوسائل باش دير une communication commerciale. هاد لي مويان سون
فاريي اي كومبليمونتير، يعني وحده كتعوض وحده. داكوغ، ما يمكنش نديرو وحده ونستغناو على الاخرين. بعض المرات نقدروا نديرو اون بوليتيك دو كومونيكاسيون ولا واحد لا بوب مثلا نديروها في لا تيلي. داكوغ، نقدروا اون ميم طون كاين واحد الفريق مثلا نديروا له الباريناج ولا سبونسورين. دونك لاحظ معايا هذه كتعاون الاخرى، يعني ماشي من سون با كونكورونس، يعني ما كيتنافسوش وانما كيكملوا بعضياتهم. Ces moyens sont classés selon le degré de personnalisation du message et de l'étendue de diffusion. يعني هاد الطابلو اللي غادي نشوفو دابا هو هذا، غنحاولوا نكلاسيو هاد لي موين دو كومونيكاسيون على حسب لمن غنصيفطوا هاد لو ميساج وعلى حسب النوعيه ديال لو ميساج. كاين الميساج كيتسمى ميساج دو ماس، كومونيكاسيون دو ماس. شنو هي كومونيكاسيون دو ماس؟ لا ماس هي كنصيفطوا لمجموعه كبيره، ميساج واحد كنصيفطوا لبزاف الناس. وكاينه كومونيكاسيون ريلاسيونيل. كومونيكاسيون ريلاسيونيل شنو كتكون شويه واحد هنا كومونيكاسيون اللي هي واحد نو الكومونيكاسيون هي واحد لا كومونيكاسيون، كلمه كومونيكاسيون ديجا واحد التواصل اللي كيكون علائق، يعني فيه واحد اون سيغتان ريلاسيون مع لو كليون ولا مع لي كونسوماتور ولا مع اون جينيرال لي بارتنير. نبداو ب لي موين دو كومونيكاسيون على حسب الكومونيكاسيون دو ماس. ملي قلت الكومونيكاسيون دو ماس يعني هنا ميساج كيمشي لبزاف الناس. Parmi les moyens, donc نشوف الكارactéristique ديال هاد الكومونيكاسيون دو ماس. Il s'adresse à un large public peu différencié، يعني نفس البوبليك ما بيناتوش اختلاف بزاف. La communication est le plus souvent médiatisée، يعني تيكون واحد ملي كتكون كومونيكاسيون دو ماس ضروري لونتربريز ماشي هي اللي كدير هاد لا كومونيكاسيون، ضروري كيكون واحد لانترميديير بينه وما بين لو كونسوماتور. لو نومبر دو كونتاكت ايتون انسي الفي، علاش؟ لان غنتواصلوا مع بزاف الناس، دونك خصني يكون واحد لانترميديير. شنو هما هاد النوع ديال لي كومونيكاسيون اللي كيكونوا دو ماس؟ كاين اولهم لا بوب. كنشوفوا مثلا ملي كتكون عندي اشهار في لا تيلي ما يمكنش كيصيفطوا يهضروا مع كل واحد بوحدو، دونك اشهار واحد كيشوفوا المتزوج اللي ما متزوج، الاب اللي ماشي اب، الطفل الصغير، العجوز اللي كبير. دونك لا بوبليسيتي كتسمى ميديا دو ماس. هنا بحال الانترنت، بحال لو ليو دو فونت. تري بيان. Parmi les moyens de communication de masse كاين لو باريناج. كنسمعوا كلمه سبونسورين، من بعد غنشرح لكم شنو هو لو سبونسورين. كاين الميسينا. الميسينا كيتشابه مع سبونسورين ولكن كاين واحد الاختلاف غنشوفوه من بعد. ومن بعد لا كومونيكاسيون ايفينومونسيال بحال لي صالون، لي فوار، لي اكسبوزيسيون، بحال مثلا المعرض الدولي ديال الكتاب، المعرض الدولي ديال الفلاحه اللي تيكون في مكناس. هادو سو سون دي مويان دو كومونيكاسيون دو ماس. علاش؟ لان ميساج واحد كنعطيوه للناس كلهم، كنديروا نفس لو ميساج. من بعد كتجي لا كومونيكاسيون ريلاسيونيل. شنو هي الكومونيكاسيون ريلاسيونيل؟ هي واحد الكومونيكاسيون كي سادريس ا ان سيبل، اون سيبل سبيسيفيك، واحد الناس معينين. هاد الناس ديفيرونسيي، ما كيكونوش بحال كاين واحد الاختلاف بيناتهم. L'information est personnalisée grâce à une connaissance de la cible. La communication est interactive. Donc هنا كلمة personnalisée déjà شرحتها في لا سيغمونطاسيون. شنو هي personnalisée؟ يعني كل بيرسون عنده ان ميساج خاص به. دونك هاد لا كومونيكاسيون كتكون انتراكتيف، صافي كنكون واحد الفيدباك ما بيننا وما بين لا بيرسون اللي كنديروا معاه لا كومونيكاسيون. لي مويان دو كومونيكاسيون اللي كيتستعملوا هنا كاين لا ماركتينغ ديريكت ou bien le marketing direct, qui est les relations publiques, les relations de presse. هاد relations publiques غادي نشرحها لكم بعد. كاين les relations de presse généralement تتكون عندها علاقه، يعني l'entreprise كتكون دير une relation de presse مع les consommateurs. وكاين les relations clients personnel de contact. يعني هنا ملي كنقول relation client c'est ce qu'on appelle le marketing relationnel. ان شاء الله نوعدكم بانني غندير اون فيديو ولا دي فيديو، لان الماركتينغ ريلاسيونيل بوحدو راه فيه بزاف ما يتقال. داكوغ. ولا جي ار سي اللي هي لا جيستيون دو لا ريلاسيون كليون. ان شاء الله في بروشين فيديو غنهضروا عليهم. تري بيان. نشوفوا دابا لا بوبليسيتي. نبداو ب لا بوبليسيتي. سي كوا لا بوبليسيتي؟ سي ان موين دو كومونيكاسيون impersonnel qui vise à transmettre des messages au public de l'entreprise pour agir sur leur comportement en augmentant le désir d'achat. يعني هي واحد المجموعه
ديال لي ميساج اللي كتصيفطهم لونتربريز. واحد نقول ميساج هو واحد الكلمه يعني ميساج هما سامحوني ميساج دونك ميساج حنا كنعرفو كامل كنعرفو شنو هو ان ميساج اللي كتصيفط لونتربريز بور اجير سور لو كومبورتمون. نعطيكم مثلا ملي كيديروا لنا واحد الاشهار ديال واحد لو بسكوي واحد الشخص شاد لو بسكوي وتيقرمش فيه دونك جينيرالمون تيجينا داك لونفي انني حتى انا نشري داك لو بسكوي ناخذ نشوف ديك القرمشه الى اخره. وهنا اش كيديروا اوغمونت لي ديزير داشا يعني يخلقوا فيا داك الحب انني نمشي نشري داك لو بوزوان ديال نشري البرودوي. مثلا كتكون نتايا جالس كتفرج في لا تيلي حتى كيبينوا لك واحد الاشهار مثلا ديال واحد لا ليموناد مثلا كوكاكولا تيبان يقول لك قضي على العطاش واحد المهم راكم عارفين كيفاش كيأثروا. دونك شي حد اللي ما اخباروش هذيك الساعه انه باغي يشري ليموناد ولا دونك اش كيديروا الكري لو ديزير داشا يعني تيخلقوا فيك داك انك تتمنى تشري داك لو برودوي. شنو هما لي زوبجيكتيف دو لا بوبليسيتي؟ سي بريفوندر le produit, c'est-à-dire convaincre les consommateurs d'acheter un article avant qu'ils ne le voient et ne l'examinent même pas. يعني انني لو برودوي نقدر شي برودوي ما كنعرفوش ولكن بكثره ما كيوريو لي مثلا المنافع ديالو بكثره ما كيوريوني علاش كيليق داك لو برودوي الى اخره الى اخره دونك ils vont me convaincre d'acheter le produit. La publicité s'articule autour de trois aspects. يعني كتنبني على ثلاثه الحوايج. كاين لو ميساج doit apporter au consommateur des informations sur le produit. الاولى كتعطيه معلومات على البرودوي. هذا لو ميساج خصها تقنعو لو كونفينكر او ليو دو لوي دو سلوي يعني تقنعو باش يشري الاول ماشي اكثر من ديال لا كونكورونس. وهنا كتشوفوا مثلا الاشهارات اللي كيبينوا لنا مثلا ديال المنظفات تيبينوا لك المنظف بواحد اللون معين راه باين راه المنظف مثلا اللي كانت اومو كتبين لك واحد الحاجه حمراء يعني راه تيت كتقول لك يعني البرودوي ديالي هل اش داخل فيه واش داخل فيه دونك مقارنه مع المنتوج المنافس مثلا ولا لي كوش بيبي مثلا تيبين واحد الماتش ما بين دلع مثلا وواحد هذا دونك هذا سي لو ميساج. لكن هذا لو ميساج كيفاش غيترانسميتيو لينا؟ خصنا لو سيبور يعني الوسيله باش يجينا الميساج الاول يقدر يجينا يا اما بلا راديو لا تيلي لي جورنو انترنت بارفوا كيجيونا مثلا في الباب مثلا شفنا كارفور ولا هادي تيحطوا لك في الباب مثلا واحد لي كاتالوج. دونك هاد لي سيبور sont choisis en fonction de la nature du produit, du marché cible et du budget publicitaire. La nature du produit مثلا اذا كان واحد لو برودوي اللي مثلا كيتباع مثلا كيشريو غير الناس ديال المخبزات مثلا ما كنشريوش حنا في الدار دونك سوكا فين غنلقاو الاشهار ديالو ولا لا بوبليسيتي ديالو غنلقاوه في دي ماغازين سبيسياليزي ما غنلقاوش في لا تيلي على حسب لو مارشي سيبل مثلا الناس اللي غيشريو داك لو برودوي داكوغ وعلى حسب لو بودجي بوبليسيتير. البودجي بوبليسيتير هما الفلوس اللي حنا غنخصو لداك البوب. مثلا الانترنت هو ارخص سوبور ديال لا بوبليسيتي. الجورنال حتى هو رخيص ولكن الانترنت ارخص منه. لا راديو موان شير كو لا تيلي اغلاهم هنا هي لا تيلي. دونك نشوفوا حنا على حسب فين غنلقاو لي كونسوماتور ديالنا وعلى حسب لو بودجي يعني بغينا نرخصو كل ما بغينا نرخصو كل ما كنمشيو لان سوبور. حاليا ولا الانترنت هو لو سوبور لو موان شير وحاليا حتى دراسات تثبتت باللي ان مثلا في لي زيتازوني دامريك لقاو ان في الليل ان اللي كتفرجوا في التلفازه قل من 3%. دونك هنا بينت هذه باش تبين بان لا بوبليسيتي في لا تيلي ما بقاتش يعني فازابل وما بقاتش عندها واحد المنفعه. دونك الانترنت ولا هو الناس دابا اللي لاحظتوا كلشي كيمشي للانترنت دونك ولا الانترنت موان شير وحتى لي كونسوماتور ملي كنقلبوا فيه كنلقاوهم سورتو في الانترنت. Troisième aspect, le coût, le budget, dépend du type de la publicité souhaitée et le support retenu. Donc, le budget عنده علاقة le support. Très bien. D'abord, on va voir la promotion des ventes. Définition. شنو هي لا بروموسيون دي فونت؟ كنسمعوا اتصالات دايره بروموسيون انوي دايره بروموسيون هاد لونتربريز دايره بروموسيون. دونك جينيرالمون ملي تكون البروموسيون الناس ملي كيشوفوا داك الثمن ولا كيشوفوا مثلا ان غنشري
ثلاثه الحوايج بثمن جوج، ما واخا ما كنتش باغا نشري ثلاثه غنشري ثلاثه، كنت غنشريها وحده، ملي لقيت كاينه بروموسيون نولي شري ثلاثه. دونك سي كوا البروموسيون؟ ensemble de techniques utilisées exceptionnellement. عقلوا على هاد كلمه exceptionnellement. بروموسيون ما كتكونش دائما، كتكون exceptionnellement. شنو الهدف منها؟ réaliser un accroissement des ventes. مثلا ما قلت لكم ملي كدير لنا واحد البروموسيون ديال 15 ولا انوي كذلك، الهدف ديالها هو تزيد لي فونت، تزيد في الشيفر دافير لمده، في مده البروموسيون، في واحد الكورس بيريود اللي كتكون مثلا شهر، 15 يوم، 20 يوم، en offrant aux consommateurs et aux distributeurs un avantage exceptionnel. دابا تذكروا معايا شنو هما هاد لي زافونتاج. مثلا انوي هذيك القضيه ديال 15 نشري 10 دراهم يعطوني، الا ضربنا في 15 يعطيني 10 في 15 هي 150 درهم. اولا مثلا الا شريت دو شامبوان، دو فلاكون ديال الشامبوان غيعطوني ثالث غراتوي، اولا شريت 4 من هذه يعطوني 5 غراتوي، اي انسي دو سويت. شنو هما لي زوبجيكتيف دو لا بروموسيون دي فونت؟ سي ديفلوبي لا نوتوريتي، كنبغيو نزيدو في القيمه ديال ولا السمعه ديال لونتربريز عند من؟ عند لو كونسوماتور. بيان سور الهدف كله هي augmenter les ventes. Elle s'appuie sur les incitations promotionnelles spéciales. دونك على واش يعني كتعتمد على واحد لي زانسيتاسيون، واحد التحفيزات اللي كتكون بروموسيونيل. بحالاش؟ بحال لي بون دو ريدكسيون، كتعطيك واحد لي بون دو ريدكسيون باش ينقصوا عليك في شي حاجه. لي كونكور بحال مثلا في لي فيلم، مثلا واحد الفيلم باش الناس يبقاو يتفرجوا بزاف، غادي تنقولوا لهم كنعطيهم اسئله على داك الفيلم، مثلا هادو سون دي كونكور. مثلا الا مشينا للمرجان مثلا كيدير واحد في الخرجه مثلا كتاخذ ديك الفاكتور اللي كيعطيو لك كترميها تما ومن بعد كيسحبوا، واللي ربح كيعطيو ثلاجه ولا كيعطيو كذا. لي دي بريم بور لاشا دو برودوي، انك جينيرالمون ملي كتشري واحد لي برودوي معينين تيعطيوك مثلا انك تقدر تاخذ البرودوي الاخر بروموسيون 20% ولا يعطوك برودوي غراتوي الى اخره. دي زيشانتيون غراتوي، في لي زيشانتيون غراتوي كتلقاوها مثلا في لي بارفان، تلقاوها في لي برودوي كوزميتيك، مثلا واحد الكريم سولير مثلا ولا. دونك تعطيك دي زيشانتيون باش تجرب داك لو برودوي، والهدف هو سي الاساسي ديال البروموسيون دو فونت هي اوغمونتي لو فونت او بيان اوغمونتي لو شيفر دافير. دابا غندير واحد لا كومباريزون ما بين لا بوب et la promotion des ventes. بالنسبه لا بوب قلنا اتيري لو كونسوماتور فيغ لو برودوي. دابا كنقول للكونسوماتور اجي باش تشوف البرودوي، لكن البروموسيون دي فونت هو انني انا كندي لو برودوي لمن لو كونسوماتور. اكسيون انديريكت بالنسبه لا بوبليسيتي باسون بار ان سوبور اكسترن، هنا اورغانيزي ديريكتومون او كونتاكت دو كونسوماتور سور لو ليو دو فونت، جينيرالمون كتكون في لو ليو دو فونت. هنا قلت لكم قبيله الي ميدياتيزي لا بوب، دونك هنا كتكون بار ان بارتنير اكستيريور، يعني كيكون واحد الانترميديير. هنا كتكون اون جينيرال اورغانيزي بار لونتربريز الميم. كتمشيو مثلا كتشوفوا مثلا في مرجان هذا تيعطوك في البلاصه، كيعطوك مثلا دوق القهوه ولا دوق شي باتي ولا شي لعبه. في ابل ا دي فالور ابستريت repose هنا ملي كنقول فالور ابستريت، ملي كيكونوا يديروا لنا الاشهار وما كيهضروش معايا انا كشخص يعني معين، كيهضروا بصفه عامه داكا. ولكن ملي نشوفوا في البروموسيون دي فونت راه كيكون داك الشخص بعينه، يعني كيعطينا دي زاكسيون بيرسيبتيبل، يعني حقيقيين. لكن ملي كنقولوا للانسان راه مثلا البرودوي الريحه كيديرها ولا تيبيو لنا في الاشهار، تتبقى ابستريت، يعني راه كنشوف ولكن يعني كنشوف. اما داك الشيء صحيح ماشي صحيح كل واحد وكيفاش كيدير. لكن ملي كيعطيني ندوق الحاجه دونك كتولي كونكريت، يعني حقيقيه. لا بوب سادريس دو مانيير انديفيرونسي الناس كلهم، لكن ملي كيعطيني ندوق راه كل واحد كيعطيوه يدوق بوحدو. سي اون ديمارش انديفيدويل. دابا غنمشيو للتروازيام اللي اختارينا اللي هما لي ريلاسيون بوبليك. ملي كنقول غولاسيون بوبليك سا دير هنا كاين واحد لاسبي غولاسيونيل. دونك خديت هاد الغولاسيون بوبليك قلنا فين كاينه في الطابلو قبيله، كاينه في ديمارش غولاسيونيل. بالنسبه للغولاسيون بوبليك par action de communication dans des relations publiques, on cherche à associer le nom de l'entreprise, d'une marque ou d'un produit à un support événementiel dans le but d'associer le nom de l'événement ou celui du parent qui en assure
en contrepartie toute autre partie du financement. مثلا ملي الا عقلتوا على واحد استوديو دوزام كان كيدوز في دوزام، ما عرفتش نتوما باقيين صغار دونك سيرتو الطلبه. دونك هاد ستوديو دوزام جينيرالمون شكون اللي كان الراعي الرسمي ديالو؟ كانت هي ماروك تيليكوم. دونك كان واحد الوقيته ملي كتسمع كلمه ستوديو دوزام دونك اول حاجه كتجيك في بالك هي ماروك تيليكوم. مثلا ان الا خدينا مثلا كوكاكولا مثلا عندها واحد لي زيفينمون اللي سميتها ولات مقرونه معاهم. دونك هذا هو لوبجيكتيف ديال لي ريلاسيون بوبليك، هو اننا كنقارنوا او اسوسي سميه ولا لا مارك ولا لو برودوي مع واحد الحدث معين. واحد الوقيته كان مثلا ميديتال في وقيتها قبل ما تكون اورانج، كانت معروفه ان ميديتال كانت هي مثلا لو سبونسور ديال تينيس. دونك كتسمع تينيس ديجا واحد المره، كان حتى داك يونس العناوي كان بدينا نرجعوا كله حمر. علاش؟ لان ميديتال على ليبوك كانت هي اللي الراعي الرسمي ديال هذيك الكومبيتيسيون. دونك لي زوبجيكتيف اسوسي لونتربريز ان ايفينمون. هذا ليفينمون يقدر يكون سبورتيف مثلا، راه كتشوفوا ديال مع الاسود، ما عرفتش ما خفت نكذب، يمكن عاوتاني كانت ماروك تيليكوم ميوزيكال. دونك شكون اللي مع لا ميوزيك بحال مثلا دابا ديك ستوديو كوك ولا كوك ستوديو ولا ما عرفتش تسمحوا لي، راه معاه كوكاكولا. دابا مثلا كيكون ان ايفينمون كولتورال بحال مثلا دابا ديال الموازين، ما سمحوا لي ما عرفتش شكون اللي معاه دابا. دونك دائما كتكون اون مارك اللي كتربط سميتها بواحد الحدث اللي كيكون سبورتيف ولا حدث رياضي ولا موسيقي ولا حدث ثقافي بصفه عامه. الهدف هو ان تزيد في لا نوتوريتي ديالها، في السمعه ديالها بيان سور وفي لا مارك ديالها الى اخره. هنا الهدف من هذا الشيء هو كناخذوا واحد لا بوبليسيتي انديريكت، واحد الاشهار غير مباشر، هو اشهار ولكن غير مباشر. ديجا ملي كنسمعوا راه ديجا كتولي عندك بحال مثلا دابا الا خدينا الانوي، انوي دابا كل واحد فيكم اللي غنقول انوي راه مرتبطه بواحد الحدث، بواحد جينيرالمون ملي كنقول انوي سي حسن الفد، واحد لي سكيتش ولا واحد لا كوميدي معينه. Deuxième objectif, associer les valeurs promues par l'événement à la marque, au produit ou à l'entreprise en vue d'améliorer l'image de marque et développer un sentiment favorable dans l'esprit des clients potentiels. Donc الهدف هو ان هذا لوبجيكتيف الاول والثاني مرتبطين. الهدف كله هو انني جو في ديفلوبي، بغيت نطور واحد الاحساس اللي كيكون يعني من مصلحه فافورابل ايجابي في المخيله ديال لو كليون تجاه لونتربريز. دونك مثلا انا لا قلت انوي كتجيب لينا مثلا حسن الفد، وكنتخيل ان في واحد الاشهار اللي تتكون غنضحكوا ولا هادي، دونك تيولي عندك واحد لو سونتيمون فافورابل تجاه ديك لونتربريز. دونك شنو هما لي ديفيرون اكسيون بوسيبل؟ كاين في الريلاسيون بوبليك كاين باريناج وكاين الميسينا. هنا بالعاني بغيت درتهم في ان طابلو باش يبان لينا الفرق. الباريناج بالفرنسيه بالانجليزي تنقولوا لو سبونسورين، دونك سي لا ميم شوز. لو سبونسورين شنو هو التعريف ديالو؟ هو لونتربريز ابورت سون سوتيان فينانسي، كتخلص فلوس لان سبورتيف كما قلت لكم قبيله مثلا يونس العناوي ميديتال هي اللي كترعاه لواحد الفريق et l'espère améliorer son image et ses ventes. دونك كتحسن الصوره ديالها وبيان سور الهدف ديالها وشنو هو تحسن تزيد في لي فونت. L'entreprise obtient une contrepartie directe في الباريناج. كياخذ مثلا انا غتبين سميتي، دونك غنخلص وغنعطي لذاك اللاعب ولا غنعطي لذاك الشونتور يعني واحد الكونتربارتي فينانسيير، كنخلصو كنعطي فلوس. هنا الهدف سي ميتر اون افون لا مارك. الهدف هو انني كتبينوا ليا لا مارك. مثلا كتشوفوا دوك اللعابه اللي كيلبسوا مثلا ديك لي توني، يا اما تيكون فيها ديال اديداس ولا، دونك تما هذاك راه اشهار ديال لا مارك، دونك هذاك سي دو سبونسورين. بالنسبه للميسينا، لونتربريز ابورت اون ايد فينانسيير، دونك كتعطي مساعده ماليه او بيان ماتيريال ا اون بيرسون، دونك لواحد الشخص ا اون اوفر اتسيتيرا سون كونتربارتي ديريكت. هي الكونتربارتي كاينه غير هي هنا مباشره هنا غير مباشره. دونك شنو لوبجيكتيف في الميسينا؟ سي ان اوبجيكتيف انترن de communication pour valoriser les membres de l'entreprise. Donc généralement في الميسينا تيكون اللي كيظهر عندها واحد طابع خيري،
لكن هذاك الطابع خيري اون جينيرال واخا كنقولوا انه طابع خيري راه عنده هدف، يعني غير هدف اشهاري ولا يعني كنبغيو نبينوا لونتربريز، ولكن كونتر بارتي هنايا ماشي ديريكت وانما انديريكت، لان عاوتاني كنديروا واحد لو سونتيمون فافورابل فيزافي ديال لي مومبر دو لونتربريز، كنقولوا داك الشخص المدير ديال ديك لونتربريز كيدير الخير، المدير ديال ديك كذا كيدير الخير. دونك هادو هما لي زيليمون ديال لي ريلاسيون بوبليك. دابا نشوفوا لي زيتاب ديلابوراسيون دون بوليتيك دو كومونيكاسيون. اول حاجه يعني المراحل باش نديروا اون بوليتيك دو كومونيكاسيون. ملي كنقول بوليتيك دو كومونيكاسيون راه فيها الاشهار، فيها الميسينا، فيها الباريناج الى اخره الى اخره، كاع دوك اللي شفنا دابا. دونك بصفه عامه، دونك اول حاجه ديتيرميني لوبجيكتيف دو كومونيكاسيون. علاش بغيت ندير هاد لا كومونيكاسيون؟ لمن غندير هاد لا كومونيكاسيون ايدنتيفي لا سيبل. واش هاد الكومونيكاسيون بغيت نديرها المغاربه كاملين، ولا بغيت نديرها في الموند اونتيي، ولا بغيت نديرها غير لواحد الاطباء مثلا، او لا بغيت نديرها غير للمحامون. دونك هنا كنحدد لا سيبل. اين فوا حددت لا سيبل كندير لو ميساج. علاش؟ لان الميساج خصنا نمشيو مع لا سيبل. مثلا الا كان هذا لو ميساج كيخص الميدسان، دونك حتى في لو ميساج خصو يكون يعني واحد لو ميساج كونسو ولا موجد على اساس الفوكابولير ديال لي ميدسان. داكوغ؟ الا كان مثلا واحد الميساج اللي موجه لربات البيوت، دونك خصو يكون واحد الميساج اللي جميع ربات البيوت يفهموه، ماشي واحد الطبقه معينه. حددنا الميساج، ديفينير لو ميور كانال. دونك وجدت الميساج، دونك كيفاش غنمرر هذا الميساج؟ هذا الميساج راني لدابا باقا ما لقيتش كلمه الميساج. دونك هذا الميساج شنو هي القناه اللي غادي باسي بها هذا الميساج؟ واش لا راديو، واش لا تيلي، واش لو جورنال، واش الانترنت الى اخره الى اخره. درت هادو اش غندير؟ حيت القناه مثلا الا اختاريت التلفازه خصها البيجي ديالها، اختاريت الانترنت خصو البيجي ديالو. دونك اون فونكسيون ديال القناه اللي غنمرر بها لو ميساج كنحدد ان بيجي دو كومونيكاسيون. ومن بعد كندير لا ميزون اوف، يعني نحط لا كومونيكاسيون للواقع. درت لا كومونيكاسيون كندير لو سويفي كونترول دي ريزولطا. يعني هاد الميساج البوبليسيتير اللي درتو، ولا هاد لا بروموسيون دو فونت، ولا هاد الباريناج، ولا هاد الميسينا، اشنو حققت؟ واش نجحت انني مثلا نشوف شي دافير واش تزاد ولا ما تزادش؟ الا تزاد خصني نشوف علاش، الا ما تزادش خصني نشوف علاش. دونك سي لو سويفي اي لو كونترول. هادو بصفه عامه لي زيتاب ديلابوراسيون دون بوليتيك دو كومونيكاسيون، او مراحل وضع واحد البوليتيك دو كومونيكاسيون. تري بيان. فوالا الفيديو سالات il touche à sa fin. Merci pour votre attention. N'oubliez pas d'aimer les vidéos, de s'abonner à la chaîne et surtout de me laisser des commentaires. مثلا الا جاكم الشرح، انا لاحظتوا اليوم شويه زدت في لادوز في العربيه، الا جاكم الشرح صعيب ولا فيه شي اشكال عافاكم خليو ليا لي كومونتير سيل فو بلاي، خليو ليا لي كومونتير تحت من لا فيديو. وعاوتاني حاجه واحده اخرى، راني دائما لي فيديو كنديرهم على حسب لو بوزوان. دونك اللي محتاج بشي كور، اللي محتاج بشي حاجه يديرها لي في لي كومونتير.